الضيف تاعنا معنا اليوم هو الفنان الكبير نور الدين الجزيري، مرحبا بك. مرحبا بك الاخ عبد الكريم، مرحبا بالاخوة الضيوف والمشاهدين الكرام. ومعنا احمد العريبي، مرحبا بك. شكرا على الدعوة. ومعنا كذلك شابه جيهان، مرحبا بك. شكرا على الاستضافة. اول سؤال حين نقدموه مع السي نور الدين. نور الدين، واش رايك في كره القدم الجزائرية؟ نقدر نقول لك باللي الكره الجزائرية يعني كما نقولوا ما راهيش يعني في المستوى المرموق وفي المستوى اللي يعني كما نقولوا في التطلبات يعني الجماهير الغفيره اللي راهي تطلع ستاد وتشوف ال niveau bas بزاف. علاش؟ يعني نقدر نقول لك باللي la mauvaise gestion هي اللي لحقت ال football لهنايا. شيء معليش اخي عزيز، ولكن كره القدم مفتوحة، ولكن انت تقول انت، انا حبيت نطرحك سؤال، اسمح لي. معليش. انت d'abord فنان ولا مدرب؟ انا فنان. ما زي normalement تعرف الفن تاعك، ما تقول لا علاش؟ نعرف. اسمح لي، المشوار الرياضي تاعك مشوار صغير جدا. علاش ما كاش كاع، ما غير ماشي قلنا كاع. لا ما كاش كاع. انا نعرف فنان يقدر بالفن تاعه. انا حاكم الفن تاعي. طريق الفن تاعه ما يخلطش ما بين يا الاخت جيهان. نعم. الاخت، احنا رانا في حصة رياضية، جاب لي ربي لو كان سالني على الفن نقول له على الفن، انا سالني على ال football جاوبته على ال football. والاحتراماتي رانا جايين هنا كما انا فنانة وانت فنان، جايين نهضروا على الفن تاعنا، هذا صح رياضي. صح اختي، يا اختي هذا سقساني على ال football جاوبته على ال football. انت اللي قلت لي نلعب ال football. non non، انا ما سقسيتهاش. سقساني على ال football جاوبته على ال football، سقساني على البطاطا نقولوا نلبس 31. قادر انا سقساني قلت له هو. يا نور الدين، انت اللي قلت لي نلعب اسمعني ال football. نور الدين. يا نونو، اسمع، سبحان الله. ما لعبش اخو. اسمعني كريمو، كريمو. سقسيني على القيطاره ولا على درابك ولا نقول. بصح non non non. كريمو. انا علاش سقسيت يا نونو؟ انت قلت لي لعبت ال football. انا لعبت بالون، لعبت بالون ونعرف بالون، نعرف نقيم بالون هكذا. انت لعبت بالون. جيب لي بالون درك jongler انا وخونا. اسمع، انت كتقول jongler. قراية. اسمع، تراك في السيرك jongler. ما صافي تاكل دير السيرك 11 سنة في CRB. تاكل دير السيرك. اسمع، انا كان الناس يجي يصفقوا عليا. انا عمري ما سمعت باريبي في CRB ولا لا لا لا. لا، نعرف لاروم، نعرف عبور، نعرف كذا. لا اسمع، لاروم جاب JSK لعب معايا، انا لعبت 11 سنة في CRB خويا، شو سقسي عليك وشكون انا؟ يا كريم والله نقول لك حاجة اخو. لا لا. لا كريم والله. لا non non، يا نونو، يا نونو. معليش والله. نونو. كريم والله انا يا نونو. فنان ولا موسيقي ولا نهضر معاه. إيه، بصح justement. خونا c'est un grand joueur. معليش يا نونو. خونا c'est un grand joueur يا خو. لا لا. Du championnat d'Algérie، coupe d'Afrique، التاريخ شوفوا. coupe كذا، coupe كذا، coupe كذا. معليش يا نونو. انا عندي coupe glace. بالك بالك. انا عندي coupe glace. ايه كي دوب اربعة. يا نونو ماشي، اسمح لي، اسمح لي احمد، اسمح، لا اسمح لي احمد، احمد اسمح لي. Parce que هو جاوبني قال لي اسمعني. قال لي هضر على ال football، هضرت له على ال football. انا برايم سقساني على ال football، ما سقسانيش على يا البطاطا. نونو، يا نونو. ضربوا نونو. سقساني على ال football، نونو. راني جاوبت على نونو. ال football يا أنا. نونو، يا نونو. فانت ما تروحش. اسمح لي ابراهيم. كيما يقول ابراهيم لك يرحم والديك. لا، سقساني انا. سمحي لي جيهان، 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 دقيقة في نهضر. حاجة ما تعرفيهاش ما هضرتيش عليها. ما نكون نعرفها ما نهدرش، انا ما نخلطش ما بين الفن يا نونو. والرياضة. دقيقة، اعطونا دقيقة يرحم والديكم. انا كون نجي ندخل في دقيقة جيهان الرياضة يا لعبت كاع حمد. الرياضات في حياتي. جيهان دقيقة جاية يا نهضر على يا الفن نور تاعي، الدين. ماشي جاية نهضر على يا الرياضة. نور الدين. Même الهضرة تاعك ماشي كفنانه، اسمح لي، اسمح لي. معليش، انا parce que نقول لك انا سقساني على والله ال football جاوبت على parce que ال football. الفنان يجي éduqué، يجي متربي في الاولى، الحاجة الاولى التربية. لا هضرتك تهضر على الدجاج وعلى هذيك ال domaine. ماشي متربي لا. هضرتك حاشا. لا لا لا، سقيمي. حاشا، بصح هضرتك ما راهاش في لا لا، المقام تاع فنان. لا. اسمح احنا لي. التربية، اسمحي لي اختي، لا لا، هنايا نحبسك. اسمح لي. لا، لا، اسمح لي، اسمح لي، désolé. انا شو مربي وراني نربي ناس وراني مربي اجيال، فهموا bien. هذا رجع التربية. لا هضرتك ماشي في المقام تاع الفنان. هذا رجع التربية، parce que التربية انا بعيد عليه كل بعد. فهضرتك نهضر على حساب المستوى اللي راهو هنا في البلاطو. لا بصح normalement الفنان ما يقدرش يقول دجاج ويقول حساب jongler المستوى ولا. تاع ال plateau، parce que المستوى. شي مستوى، واش نهضر على مستوى البلاطو؟ الحمد لله يا كريمو، ربي. اسمح لي على اسمح لي خويا. الحمد لله يا ربي. نونو. رياضي كبير، فنان، معك منشط. انا جينا تمد رايك درك هما أنا ما يهضروا جيناش معليش، نهضروا. Normal نونو. والله غير normal كريم. نونو والله يا نونو. والله شوف. لا نونو. شوف. نونو. معليش يا نونو. جيب شاو ولا لا، لا، لا. شي واحد فنان هكذا حبيبنا جيبو. إيه، دوك نونو ما فيهاش. Le même niveau. اسمح لي، انا je fais partie de la nouvelle génération، génération جديدة بالك. راك جاي، راك جاي نونو، معليش ما فيهاش عيب، ما فيهاش. هو مع les anciens، جيب له les anciens وجيب له الاخت واحد مربي يهضر معاها. لا نونو، نونو، لا نونو، دوك ما جيناش نداوسو يا نونو. ها كريم. دوك احنا جينا، دوك احنا جينا. اسمح لي. لا نونو، لا كريم. نونو. نحبك خويا. لا non non. والله غير لا non non، امسح، لا لا، ماشي في l'émission ديرنا هكذا، non non. والله غير normal. دوكا من قبيلة دوكا انت راك داوست مع واسمه، مع احمد العريبي. اسمح لي كريمو، هو بدا والله غير mis à part l'émission. خويا و pas problème، انا نهضروا. بدا بهضره ماشي تاع تربيه، بدا بهضره ماشي تاع تربيه، mal éduqué. لا لا لا، مربي مربي عليك، مربي مربي عليك ومربي عليك، ونعاود لك تربيه. تحبي دوك نعاود لك تربيه كاع؟ الحمد لله انا حبي دوك نعاود لك تربيه. الحمد لله، ملي بدات l'émission ما قلتش كلمة طايحه وانت غير لا طيحه. مستوى ضعيف ضعيف جدا ضعيف جدا، مستوى ضعيف ضعيف جدا ضعيف جدا، مستوى ضعيف ضعيف جدا. ما لا non non يا خويا انت. شكرا استاذي. لا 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 لا، non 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 non، والله ما تروح، استنى، non non، شبيك؟ non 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 non، والله ما تروح، لا non. نور الدين، حنا نعرفوا نور الدين خاطيه الكذب وما يكذبش. حنا جبنا واحد الكرسي، تجوز انت وبعد يجوز هو، نعرفوا بلي نور الدين يكذب ولا ما يكذبش. هذا سميناه كرسي الاحتراف. السؤال الاول اللي يقول: est-ce que كاش نهار نور الدين دزيري imita قروابي؟ oui، parce que نحبو ونحب نسمع غناه، نحب الهاشمي الله يرحمه. La deuxième question: est-ce que كاش نهار غرت من واحد؟ كيفاش؟ est-ce que كاش نهار غرت من كاش واحد؟ ما عندي حتى مشكل مع كاع les chanteurs، ال chanteurs كاع حبابي وخوتي وما عندي حتى مشكل. هاي تصوني يا نونو. حاجة تضحك. هاي تصوني يا نونو، هاي تصوني. هذوك ملاحظتك. هاي تصوني يا نونو، بركة. غرت من جهه. هاي تصوني يا نونو، هاي تصوني. غرت منها. ça c'est sûr. غيرها ما عنديش. est-ce que كاش نهار نور الدين دزيري عطاولو العربون في العرس وما جاهمش ورهنهم وبعث لهم واحد اخرى ولا كاش واحد اخر chanteur؟ ما نديرهاش غير الا كانت force majeure، بالك مرض ولا حاجة vraiment، وين plus jamais من نشد عربون على الناس وما نروح لهمش. شعلت كاع. انا سمعت بلي هذه، انا هذه سمعت بها بلي رهن بزاف نور الدين الدزيري بالعراس وخلى الناس تسنى وبعث لهم. ماشي. هذه انا ماشي من طبعي، الحمد لله. هذه على بالي بها وراهي صونات وهذه ما تكذبش. نور الدين الدزيري، كاين بعض من الناس يقولوا يحب، est-ce que تحب l'USMA ولا المولوديه؟ المولوديه باين عليا. او لبس الكوتا. نحب المولوديه. non non، هذه l'USMA جيراننا خاوتنا، بصح نحب المولوديه. ولا فلوس معناها. خسير، non non. الكذب. non، non. ما عندها حتى علاقة بالرياضة ويزيد يا non non. الرياضه. يا non non يا non non يا non non يا non non يا non non، ما عليه، كي كان صغير بالك كان يحب l'USMA وبعدين يحب المولوديه. لعبت عام في l'USMA، لعبت عام في l'USMA. عايش. ودربني الله يرحمه جمال كدو. اما انا ال machine فاقت لك هذه. لعبت ال machine. عام في l'USMA، بصح نحب المولوديه و l'USMA كان جيراننا. وحده ولا معك صح؟ نعم، كان مع دروز. كوميس اسمه ما ينساش بلي انت لعبت في l'USMA. احنا ماشي من طبعنا اللي نكتبوا على الميتين. مازال les questions دوك ريمو ولا خلاص؟ شكرا. مازال شويه، لا مازال شويه، non دوك حتى تحبس. عادي الله. sinon نخليوها حتى تحبس هكذا. حبست الحمد لله. كذبه صغيرة صافي حبست. عارف روحك. لا لا، الحمد لله. ولله الحمد. يرحم بابك. انا فهمني، مازال ما دخلت في راسي. انا كاين حوايج كذبتهم، انا نشهد. تاع العراس، شحال من واحد مديت العربون وما رحت لهمش. قدامي قلت له روح في بلاصتي، انا راني مريض. انا شوف، انا نشهد في هذه، non non، معليش، non non، انا هذه تعرف انا ما نكذبش، وال machine هذه والله ما تكذب، هذه اللي جينا هنا يبان. وما حبيتش نقول لك question اخرى parce que ما نقدرش نقولها. لا، لا، الله لا، غالب. لا. parce que على بالي non non، اليوم ما تدخلش للدار. لا لا، غير قولها. ما تدخلش للدار، ما نقولهاش parce que ما تدخلش للدار، non non. انا ما انا مانيش حابب نديرها parce que نحبك شوف، وانت عزيز عليا. أنا ما درت غير même ما يعرفوكش الناس، بصح معليش. معليش، انا ما درت غير الصح كريم. صح، non non، دوك انا مرة نختار. برك كان c'est un honneur ليا اللي راني مع اخوه كرام كيما دوما، top top top. اليوم نرفع المستوى fort، اليوم المستوى ترفع والتربية fort، راني تربيت. يا non non، علاش تزعف يا non non؟ الدجاج والمستوى. انت يا non. تحكي على الدجاج والدومين مقبل. يا non non، علاش تزعف يا non non؟ 11 سنة بالون، والله ما نعرفه يا اخي. لا لا لا، non non، احنا نعرفوه، كاع يعرفوه، راهم les techniciens كاع يعرفوه. déjà كي جاو لقاوها بالورد. يا non non، مازالك تكذب، non non، ماشي اللي تكذب، non non، هذا راه قالنا نعرفك. هو ما يعرفكش، ما فيهاش عيب. والله ما نعرفه يا سيدي. يا نونو، على بالي بلي تعرفه. لا لا لا، ال football ما تعرفش. معليش، انا نقول لك حاجه. كي قال لك انا ما نعرفكش. خليني نقول لك حاجه. يا نونو، كي قال لك انا ما نعرف، ما فيهاش عيب. معليش، خليني نقول لك انا حاجه. انا دوك هو نعرفه. معليش، نقول لك. انا des fois نتلاقى. بتمسخيره، هو مول. القصبر. نونو، صلي على النبي، معليش. معليش، انا نقول لك. مول القصبر. معليش، انا نور الدين جزائري، فنان جزائري، كان اللي يعرفني وكان اللي ما يعرفنيش. ما رانيش طايح مسمى، ما راني نبي، ما راني. مرسل كاع. لا لا. خارج الوطن وداخل الوطن، ما كانش ما يعرفش نور الدين زيد. اي يعرفون. صح، ما فيهاش عيب نونو. دوك انت تقول لي ما نعرفوش احمد العريبي. بصح اسمح لي. هي ما. صافي، دير كي قال انا ما نعرفش، ما تعرفوش. اسمح لي اخي، انا يعرفوني في 48 ولايه، ونديك نتحداك ولاية بولايه. والله انا بديك اضرار وارواح. معليش خويا. يا ربي، كان بيناتنا عام ولا عامين في l'âge. واش لعبت انت؟ واش من ال palmarès؟ تقول 30 de carrière، ما نعرفكش. اسمع، انا انا تقول لي عندي. انا نجيب لك الموس بين لعبت خويا. عندي 11 titres. انتم اللي تتصوروا من بعد هذيك، انا كنت مع فلان وفلان. مصور؟ لا لا لا. اللي تتصوروا مع فلان وفلان. ça prouve بلي ما تعرفش كاع ال football نتاعي. والله ما تعرف ال football، كنت تعرف ال football ما تتكلم هكذا. لا، خلاص، خلينا نكلم والله. ريح. لا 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 لا. يرحم بابك. دقيقة دقيقه، لا خليها عندك نونو، والله العظيم يا نونو. نروحوا لل vestiaire، شوف معنا ال vestiaire خويا نور الدين. هيا هكذا، وشوف كاين الناس ما يحبوكش، كاين الناس يكرهوك. ظهري parce que ماشي مربي. ظهري خير موتك. Parce que ماشي مربي. معليش يا نونو، خلاص، خلينا نبدا. شوف لنا دوك نروحوا لل vestiaire، نشوفوا خيرنا لك واحد ما. بابا. يا وليدي. Caméra cachée، انا خاطيني، شوف مع كريم. على اخو على نقلب ابن الناس يا اخو، على ماذا؟ منين جبت القط هذا؟ مين كان القط هذا؟ لا شيخ، لا لا لا. اعطونا تصفيقه حارة على نور الدين الجزيري، اعطونا تصفيقه عليه. الراسه. اسمحوا لنا كما قلنا لكم. Parce que هو كان يقول لي بلي غير قال كما كاسم هاو جابك. يا خويا، ان شاء الله j'espère ما قلت حتى حاجة خارجه على الاخر. C'est normal، نتفاعل شويه، تقلقت شويه، قلقني الاخ احمد واسمهان ام كلثوم وكريم. يا خويا، يعطيك الصحه. انا قلت ما تبيجينيش، بصح دخلت على sport، رميتني على راسي. كان قلت يا affaire موسيقى، فن، على بالي بلي بيجيني ما نجيكش. هي قلت لي sport، جيتك على sport. يا خويا، يعطيك الصحه، وكاع نشكر كاع l'équipe اللي كانوا معنا، ونقول لكم bon courage وربي يوفقكم ان شاء الله، وسمحوا لنا كش ما قلنا حاجة خارجه على الطريق.